Everybody get your fucking hands up. السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وبألف خير. مرحبا بكم في القناة ديالكم. قبل ما تكون القناة ديالي ان شاء الله كنتمنى تفهموا بحكم ان اللهجة ديالي ديال الشمال، وان شاء الله غادي يكون الخير. اليوم غادي نشوفوا لا بروبابيليتي كاين في الموديل ديال الماتيماتيك بالنسبة للطلبة ديال العلوم. المهم نبداو ما نطولوش عليكم. لا بروبابيليتي خاصكم تعرفوا باللي في لا بروبابيليتي عندنا واحد الفورمول جينيرال، هذه خصكم تحفظوها دائما. في لا بروبابيليتي عندنا هاد الفورمول جينيرال. لا probabilité de A union B est égale la probabilité ديال A plus la probabilité ديال B moins la probabilité ديال A inter B. هذه راه فورمول جينيرال أساسية عليها، يعني نقدروا نقولوا عليها طالع لا probability. على هاد القاعدة يمكننا نخرجوا تقريبا كلشي. Alors, on a A et B sont indépendants. ركز لي على indépendant، ركز. On a A et B sont indépendants. La probabilité ديال A inter B est égale la probabilité ديال A fois la probabilité ديال B فاش كتكون indépendant. نعمل واحد الانكزومبل باش تزيدو تفهمو كتر. Sachant que la probabilité ديال A est égale 0,15 et la probabilité ديال B est égale 0,25. On a A et B sont indépendants. هاي حنا رجعنا indépendant، دابا حنا مازالين في indépendant. في السؤال قال لك calculer la probabilité ديال A union B. A union B حنا عندنا القاعدة هي الفورمول جينيرال A union B est égal probabilité ديال A plus la probabilité ديال B moins la probabilité ديال A inter B. الوغ نكملو ما عليناش. قال لك calculer la probabilité ديال A union B. قلنا كيف ما قلنا هذه فورمول جينيرال خصها تحفظ، هذه خصها تحفظ. الوغ la probabilité ديال A union B est égale 0,15 plus 0,25 moins 0,15 fois 0,25. هنا شنو عملنا؟ ابليكاسيون نيميريك، يعني عملنا تطبيق عددي. يعني في هذه الحالة جاتنا عادية، بما ان كان عندنا A شحال probability ديال A شحال كيساوي و probability ديال B شحال كيساوي، دونك طبقناهم مباشرة. كنديرو تطبيق عددي صافي، داكشي كيبقى كالكوليتريس، داكشي اللي كيخرجنا هو البروبابيليتي ديال A union B. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادية. وعندنا خوتي واحد جوج ديال العلاقات تا هما خصهم يتحفظوا. لا probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité ديال B، و la probabilité ديال B sachant A est égale la probabilité ديال B inter A sur la probabilité د A. هادو بجوج بيهم خصهم يتحفظوا اخوتي. نديرو واحد الاكزومبل باش نزيدو نفهمو كتر. Sachant que la probabilité de A est égale 0,4 et la probabilité de B est égale 0,7. Et on a A et B sont indépendants. Indépendants. Calculer la probabilité de A sachant B et la probabilité de B sachant A. Alors, قلنا بلي عندنا لا probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité de B. وحنا كنعرفو قلنا في الاول في القاعدة الاولى، نرجعو ليها ماشي مشكل. La probabilité
ديال A inter B est égal la probabilité ديال A fois la probabilité ديال B. نجيو لهنا نطبقوها خوتي. قلنا خصنا نحسبو la probabilité ديال A sachant B. La probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité de B est égale. كنعوضو هاد la probabilité ديال A inter B بالقاعدة ديالها اللي هي la probabilité ديال A fois la probabilité ديال B sur la probabilité ديال B كيفما عندنا هنا. La probabilité ديال A inter B est égale la probabilité ديال A. علاش؟ غادي تقولوا لي علاش؟ حيت فاش عوضنا la probabilité ديال A inter B بالفورمول ديالها اللي هي la probabilité A fois la probabilité ديال B، وحنا عندنا هنايا la probabilité ديال B، يعني اختزلنا كتمشي لنا probabilité ديال B مع la probabilité ديال B كتبقى لنا la probabilité ديال A، والprobabilité ديال A عندنا كتساوي 0.4. alors la probabilité ديال B sachant A est égale la probabilité ديال B est égale 0.7. يعني دائما la probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A، و la probabilité ديال B sachant A est égale la probabilité ديال B. كنتمنى هنا لحد الان يكون مفهوم اخوتي. دابا غادي نمشيو نعملو واحد ليكزومبل جامع كلشي، ليكزومبل فيه هادشي اللي درنا. نعاودو نذكروكم غادي نغطي على هادية. كنتمنى تكونوا نتوما يعني نتوما اللي كتفرجوا تذكروني بلا فورمول جينيرال. المهم فورمول جينيرال قلنا هي A union la probabilité ديال A union B est égale la probabilité ديال A plus la probabilité ديال B moins la probabilité ديال A inter la probabilité ديال B. حفظوها هادي، حفظوها اخوتي. وقلنا عندنا القاعدة ديال la probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité ديال B، وكنعرفو بلي غادي تخرجنا هي la probabilité ديال A، و la probabilité ديال B sachant A est égale la probabilité ديال B inter A sur la probabilité ديال A. غادي تساوي لنا حتى هي كنعرفو بلي قلناها la probabilité ديال B. هادو خصهم تحفظو اخوتي. غنديرو واحد الاكزومبل. On a la probabilité de A est égale 0,20 et la probabilité de B est égale 0,30 et la probabilité de A union B est égale 0,14. Alhamdulillah. Alors calculer la probabilité de A sachant B. غادي تقولوا لي كاملين بلي la probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité de B. غادي تقولوا لي غادي نعوضو la probabilité de A inter B بلا probabilité de A فوا la probabilité de B، ونعوضهم بالقيمة ديال المخرج. لا، فاش كيعطينا la probabilité de A union B كندخلو la formule générale، وكنعرفو la formule générale هي la probabilité de A union B est égale la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de A inter B. هادي خصكم تحفظوها، خصوصا فاش كيعطينا هاد القيمة هادية كندخلو القاعدة هادي، مكنطبقوش داكشي مباشر. حنا كنعرفو la probabilité de A union B شحال كتساوي، كنعرفو la probabilité de A شحال كتساوي، كنعرفو la probabilité de B شحال كتساوي. ما كنعرفوش la probabilité de A inter B. غادي نقلبوها كيف ما كتشوفوا راني هنا قلبو. غادي نقلبو la probabilité de A union B بلا probabilité A inter B. غادي نجيبوها لهيه وهادي غادي نجيبوها لهيه. غادي ترجع لنا la probabilité de A inter B est égale la probabilité de A plus la probabilité de B moins la probabilité de A union B. La probabilité de A كنعرفو بلي كتساوي 0,20 et la probabilité de B
est égale 0,30 et la probabilité de A union B est égale 0,14. Alors كنعوضوهم application numérique تطبيق عددي 0,20 plus 0,30 moins 0,14 est égal 0,36. هذه la probabilité de A inter B. La probabilité de A inter B. احنا شنو قالنا خصنا نحسبو اخوتي؟ قالنا هاتي سمحوا لي probabilité de A inter B قلنا la probabilité de A inter B قلنا كتساوي 0,36 وهما كانوا طالب منا نحسبوا la probabilité ديال A inter B. Donc la probabilité de A inter B est égale 0,36 sur 0,30 حيت la probabilité ديال A sachant B est égale la probabilité ديال A inter B sur la probabilité ديال A عفوا ديال B. و احنا كما حسبنا خرجنا لا probabilité ديال A inter B كتساوي 0,36 و لا probabilité ديال B كانت عندنا هي 0,30. صافي كنخليوها كيفما هكذا. كنتمنى خوتي تكونوا هادي مفهومه عندكم حيت الصراحه ماشي شي حاجه صعيبه. المهم غادي اذا قال لك A et B 12 événements A et B 12 événements et A et B sont incompatibles. كنا في الأول كنشوفو indépendant دابا كنشوفو incompatible يعني كيكون متفرقين يعني الكونترير ديال compatible différent. دايما فاش تشوف عندنا incompatible خاصك تعرف باللي A inter B ديفيرون مجموعة فارغة. A inter B ديفيرون مجموعة فارغة دايما فاش تشوف هاد incompatible. دونك البروبابيليتي ديال A inter B كيساوي لنا صفر. دايما لا بروبابيليتي ديال A ديال البروبابيليتي ديال اي حاجة فاش كيكون عندنا incompatible إيتيغال زيرو. إيتيغال زيرو incompatible. نديرو واحد الاكزومبل اخوتي باش تفهمو كتر. sachant que la probabilité de A est égale 0,15 et la probabilité de B est égale 0,8. Alors, قالك A et B sont incompatibles. A et B sont incompatibles اخوتي. بما انكم سمعتوا هاد sont incompatibles خاصكم ديروا حاجة وحدة بالكم اللي قلتها دابا عاد. المهم قالك في السؤال اخوتي calculer la probabilité de A sachant B. la probabilité de A sachant B وحنا كنعرفو ولا قالوا لنا باللي la probabilité de A et B incompatible. دونك كما كنعرفو وقلناها وقلت لكم بلي خصكم تحفظوا هاد القاعده خوتي. هاد القاعده ضروريه حتى هي. la probabilité de A sachant B est égale la probabilité ديال B la probabilité de A inter B sur la probabilité de B. والعكس اذا كانت la probabilité de B sachant A كتساوي لنا la probabilité de B inter A sur la probabilité de A. دونك قالوا لنا خصنا نحسبوا لا probabilité de A sachant B. القاعده ديال لا probabilité de A sachant B هي هادي. on a A et B sont incompatibles كنعرفوا بها. قال لك عندنا هادي incompatible. اذا alors A inter B est égal او A inter B différent مجموعه فارغه. la probabilité de A inter B est égale 0. donc la probabilité de A sachant B est égale la probabilité de A inter B sur la probabilité de B. هذه قاعدة غادي نعوضوها. قلنا فاش كيكون عندنا incompatible la probabilité de A inter B est égale 0.
ها هي 0. لا probabilité de B عندنا est égal 0,8. دونك 0 sur 0,8 est égal 0. دايما شفتي واحد الحاجة، راه في هذا الفيديو غادي نحط لك جميع لا probabilité اللي خاصك تعرفهم وخاصهم تحفظوا. كون هاني نهار الامتحان غادي تمشي، غادي تفكر غير هادشي ولا غادي تكتب هادشي في ورقة وتحفظو، راك غادي تجاوب مزيان. غير هو خصك تفرق فوقتاش دير لونيون وفوقتاش دير لانتيغ، فوقاش دير الضرب فوقاش دير بلوس. انا غادي نوريهم لكم. فاش كيكون عندنا خوتي، فاش كتسمع اي كيكون عندنا الضرب ولانتيغ، وفاش كيكون عندنا او كيكون عندنا لونيون والبلوس. شو سبحان الله، هذا كيضحك وهذا حزين مسكين. المهم هادي ضروري خاصكم تعرفوها، لا غادي تلومو غير راسكم اخوتي، هادي ضروري. فاش كيكون عندنا اي كيكون عندنا لانتيغ والضرب، فاش كيكون عندنا او كيكون عندنا لونيون والبلوس. المهم نمروا لحاجه اخرى خوتي. دابا غادي ندوزو لا probabilité ديال A bar est égal 1 moins la probabilité ديال A. بار هي شي حاجة ممحقاش. مثلا كاكزومبل نعرض ليكزام، قالك البروف عندك واحد بوبيلاسيون فيها الناس كيهضروا بالعربية أغاب والناس كيهضروا بالفرنسي. الناس كي بارل أغاب والنص الاخر كي بارل فرونسي. وقالك اعطيني لا probabilité ديال الناس اللي ما كيهضروش ني أغاب ني فرونسي، ما كيهضروش بالعربيه وما كيهضروش بالفرنسي. كيفاش غادي نديرو له؟ غادي نحسبوا لهم لا probabilité ديال بار ديالو. لا probabilité ديال ا بار انتر لا probabilité ديال ا بار انتر اف بار، يعني لا probabilité ديال الناس اللي ما كيهضروش بالعربيه انتر انتر الناس اللي ما كيهضروش بالفرنسي، يعني probabilité ديال ا بار انتر اف بار. اف يعني فرنسي، اغاب. شنو كتساوي لنا لا probabilité؟ كتساوي لنا هنا كان عندنا المهم كتساوي لنا لا probabilité ديال ا اونيون اف كامله بار. ا اونيون اف كامله بار. شوف هنا كانت عندنا لانترسيكسيون، هنا رجعت عندنا الاونيون. يعني فاش كيقول لك اعطيني ني اغاب ني فرونسي، المهم يعني جوج ديال الحاجات كنديروا لهم لانتر، في التخرج ديالهم كنقلبوهم الاونيون بطبيعه الحال كاملين با، وديك الساعه كنخرجوها بشكل عادي. يعني كتساوي ان موان لا probabilité ديال ا اونيون اف بلا باغ، ما كنديرولهمش الباغ. حيت هنا كيف ما شفتوا هي قلنا في الاول لا probabilité ديال ا باغ est égal ان موان لا probabilité ديال ا. دونك قلنا ني اغاب ني فرونسي، يعني لا probabilité ديال ا باغ انتر اف باغ est égal la probabilité ديال ا union اف كامله باغ est égal ان موان la probabilité ديال ا union اف بلا باغ. وهذه العكس، هذه بالنسبه لنفس الشيء ولكن بالعكس، ني اغام الفرنسي والعكس. اذا كان عندنا لونيون الناس ما كيهضروش بالعربيه والفرنسي، كنرجعوها انتر بالباغ. ديك الساعاتك كنديرو واحد ناقص لا probabilité ديال ا انتر اف بلا باغ. هادي العكس ديال هادي كيف ما كتشوف. الا كان عندنا انتر كترجع اونيون، كان عندنا اونيون كترجع انتر. ديك الساعه كنديرو واحد ناقص probability ديالهم بلا باغ. واذا قال لك اعطيني الناس اللي ما كيهضروش بالعربيه، ما كيهضروش بالعرب، كنديرو probability ديال ابال انتر اف. كنديرو لا probability ديال ابال انتر اف
ايتيغال لا بروبابيليتي هذيك اللي ما عندهاش البار موان لا بروبابيليتي ديال ا انتر اف بلا بار. يعني بغينا نخرجو لا بروبابيليتي ديال اللي ما كيهضروش بالعربيه كنديرو لها البار. لا بروبابيليتي ديال ا بار انتر اف يعني اللي كيهضروا فرونسي ايتيغال لا بروبابيليتي ديال هذيك اللي ما عندهاش البار موان لا بروبابيليتي ديال ا انتر اف بلا بار. والعكس ولا قال لك لا بروبابيليتي ديال الناس اللي ما كيهضروش بالفرنسي اف بار يعني كندير لا بروبابيليتي ديال ا انتر اف بار ايتيغال لا بروبابيليتي ديال هذيك اللي ما عندهاش البار موان لا بروبابيليتي ديال ا انتر اف بلا بار. كنظن مفهوم اخوتي، شويه التركيز وراها سهله. ونهار الامتحان غتذكر غير هاد الشيء، غير هاد العلاقات غادي تحفظهم والله حتى غادي تفاليدي. نديرو واحد ليكزومبل. قالك sachant que la probabilité ديال A est égale 0,50 et la probabilité ديال B est égale 0,10. Alors, A bar et B sont indépendants. رجعنا لينا indépendants. قالك حسب لي calculer probabilité ديال A bar sachant B. probabilité ديال A bar sachant B. اللي تذكرها يكتبها ولا المهم يحاول يتفكرها قبل ما نبين له انا. probability يعني حنا كنا في الاول عملنا البروبابيليتي ديال A sachant B est égal la probabilité ديال A fois la probabilité ديال B sur la probabilité ديال B. دابا عندنا A bar la probabilité ديال A bar sachant B est égal la probabilité ديال A bar fois la probabilité ديال B sur la probabilité ديال B. عادي كنمشي للبروبابيليتي ديال بي مع بي مع البروبابيليتي ديال بي كتبقى لنا البروبابيليتي ديال ا بار. البروبابيليتي ديال ا بار قلنا كتساوي واحد ناقص البروبابيليتي ديال ا ايتيغال واحد ناقص 0.50 حيت البروبابيليتي ديال ا 0.50 بشكل عادي كنطبقوها، هادي ماشي شي حاجه صعيبه. اذا شنو كنستنتجو من هنا؟ البروبابيليتي ديال ا بار sachant B est égal la probabilité ديال A bar. وإذا قال لك حسب لي la probabilité ديال B bar sachant A كنستنتجو probabilité ديال B bar sachant A كتساوي probabilité ديال B bar اللي هي كتساوي واحد ناقص B B بلا بار est égal واحد ناقص 0.10 ديال P bar P probabilité ديال B. probabilité ديال بي كتساوي 0.10 كنعوضوها واحد موان 0.10. هادي كانت بالنسبة ديال باغ ني اغاب ني فرونسي ني هادي فاش كتبغي تنفي شي حاجة. كنظن هادشي مفهوم اخوتي. من بعد ما شفنا اخوتي جميع لي بروبابيليتي الممكنة في هاد الموديل، دابا باقا لينا واحد البروبابيليتي غالبا ما كتكون فيها البورسونتاج يعني النسبة المئوية، وبزاف ديال الناس كيخافوا من هادي ولكن راه ساهلة. غادي نوري لكم، المهم غادي نخدموا واحد التمرين اونصومبل وان شاء الله غادي يكون الخير. راه ساهلة، خاصك غير تفهم كيفاش توظف المعطيات ديالك. كاكزومبل قالك on a 40 enfants dans la classe. قالك عندنا واحد 40 طفل في واحد القسم 20 garçons et 20 filles، يعني 20 منهم ديال الذكور و 20 منهم ديال البنات. 40 شخص في القسم، 20 منهم ديال الذكور و 20 منهم ديال البنات. وقالك 25% ديال الذكور مرضين، 25% ديال الذكور مرض، و 44% ديال البنات مرض. كيفاش غادي نوظفوا هاد المعلومات ديالنا؟ خليكم معايا، راني ديجا كتبهم هنايا وغادي نشرح لكم خطوه بخطوه. قلنا عندنا 40 طفل 40 enfants. 40 طفل شنو
بغيت نقصد 40 طفل شنو كيمثلنا بالنسبة لهاد القسم ولا لهاد البوبولاسيون. يعني هي واحد النسبة 100%، يعني 40 يعني التوتال يعني 100%. وقلنا عندنا 20 ديال الذكور 20 غارسون و20 ديال البنات. هاد 20 و20 شنو كيمثلو لنا من ديك 40؟ يعني هادي 50% وهادي 50%، يعني 50% ديال الذكور و50% ديال الإناث. وشنو قالك آخر؟ قالك عندنا 44% ديال البنات مصابين مرضين، وعندنا 25% ديال الذكور مصابين. شحال بقالنا من 25 لمية باش توصلنا 100%؟ بقاتنا 75 زائد 25 كتجينا 100%. يعني هادي غير كنديرو هنايا باش كنكملو 100%. 25% هما اللي مرض كنزيدو 75، وفي البنات قالك 44% هما اللي مرض كنزيدو 56% باش كتجينا 100%. يعني الإناث بوحدهم يعني كيشكلونا واحد النسبة ديال 100%، والذكور بوحدهم واحد النسبة ديال 100%. وعندنا 44% من الإناث هما اللي مصابين، و25% من الذكور هما اللي مصابين. غير بشوية ليكم وغادي تفهموا. ركزوا، قلنا 40 طفل، 20 ديال البنات و20 ديال الذكورة، يعني كيشكلونا 50%. ديك 40 20 يعني 50. هذا 20 طفل يعني هي 100 هذا 20 ذكر هي 100% ديال الذكور، و20 ديال الإناث هي 100% ديال الإناث. إذن قلنا عندنا 44% ديال البنات هما اللي مصابين، وفي الذكور عندنا 25% هما اللي مصابين. قالك المهم هادي يعني باش كنضمو المعلومات ديالنا. يعني باش نحسبو هي المالادي يعني المرض، غروند جي غارسون اللي مرض، و غروند اف هي اللي في كي مالاد. قالك السؤال الاول قالك calcule la probabilité qu'un enfant malade، يعني نحسبو la probabilité الأطفال اللي مرض، يعني en général la probabilité ديال الأطفال كي مالاد. كنجيو لهنا كنكتبو كنشوفو الأنواع ديال probabilité اللي عندنا la probabilité ديال الذكور اللي مرض فوا la probabilité ديال الذكور en général بلس la probabilité ديال الإناث كي مالاد فوا la probabilité ديال الإناث en général. نعاودها لكم، la probabilité ديال الذكور المرض فوا la probabilité ديال الذكور بلس la probabilité ديال الإناث المرض فوا la probabilité ديال الإناث. غادي نجيو غادي نعوضوها la probabilité دو يعني la probabilité ديال الناس المرض مالاد. لا probabilité ديال الذكور المرض 25%، يعني هي 0.25 فوا لا probabilité ديال الغارسون. لا probabilité ديال الغارسون قلنا هي 50%. probabilité ديال الغارسون هي 50%، يعني 0.5 بلس لا probabilité ديال الإناث المرض شحال هي 44%، يعني 0.44 فوا لا probabilité ديال الإناث هي 55 هي 50%. البروبابيليتي ديال الإناث هي 50%، يعني 0.5. كنطبقوها بشكل عادي كالكولاتريس. البروبابيليتي كي مالادي هي 0.345. كنتمنى تكون فهمتوها. عاودوها بشويه ليكم وغادي تفهموها، ولكن كلشي على هاد البيلون. الا فهمتي نظم الخطط ديالك غادي تخرج هادشي ساهل. نعاود لكم بسرعه. البروبابيليتي ديال الذكور المرض فوا لا بروبابيليتي ديال الذكور بلس لا بروبابيليتي ديال الاناث المرض فوا لا بروبابيليتي ديال الاناث اون جينيرال. لا بروبابيليتي مالاد كتساوي البروبابيليتي ديال الذكور المرض لا بروبابيليتي ديال الذكور المرض فوا لا بروبابيليتي ديال الذكور اون جينيرال بلس لا بروبابيليتي ديال الاناث المرض فوا لا بروبابيليتي ديال الاناث اون جينيرال. ابليكاسيون نوميريك
صافي كنخرجوها. السؤال الثاني قال لك لا probabilité soit qu'une fille sachant que l'enfant maladie. قال لك بغينا نخرجوا لا probabilité ديال الاناث المرضين. كنجيو كنكتبوا لا probabilité ديال الاناث المرض كتساوي يعني ام مرض في البنات الاناث المرضين يتيقال لا probabilité ديال البنات المرضين فوا لا probabilité ديال البنات اون جينيرال سور لا probabilité المرضين كاملين يعني ذكور واناث فالبوبولاسيون. يعني لا probabilité ديال الاناث المرضين حنا ديجا حاسبينها، ها هي probabilité ديال البنات المرضين فوا la probabilité ديال البنات هي 0 فوا 4.44 فوا 0.5. ها هي سور لا probabilité ديال الناس المرضين كاملين، ها هي خرجناها، ها هي 0 كنطبقوها 0.44 fois 0.5 égale 0.22 sur 0.345 est égal يعني 0.22 رجعتنا 220 على 0.345 جاتنا 345 ضربناهم في 1000 وصافي حيدنا لهم ديك الفيرغول. كنظن ساهله. وبالنسبه المهم هذا غير واحد الاكزومبل خديتو عطاهنا البروف وبغيت نخدم عليه، كنتمنى يكون مفهوم. هذه قالك بالنسبه للاناث. وبالنسبه للذكور بطبيعه الحال غادي يكون العكس، يعني غادي يكون عندنا البروبابيليتي ديال ام ساشون جي غارسون est égal la probabilité ديال m sachant g fois la probabilité ديال g sur la probabilité ديال m كتبقى هيدا. اذا المعلومات كيكون الذكور ها هي عندنا، هذه هي كنكتبوها sur la probabilité ديال الناس مرضين، كنطبقوا العمليه ديالنا كالكولاتريس عاديه. كنتمنى من الله هادشي يكون مفهوم اخوتي. هادشي اللي كاين في probability. بقى لنا لي لوا، ولي لوا ما كيطيحوش يعني بثلاثه، عندنا ثلاثه لي لوا ما كيطيحوش بثلاثه. عندنا لوا دو بواسون ولوا بينوميال ولوا بيرنولي. البروف كيطيحنا واحد اللوا في ليكزام ويقدر كاع ما يطيحش، ولكن حنا بغينا نخدموا عليهم، خدموا على ثلاثه لي لوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنتمنى من الله هادشي يكون مفهوم، واذا نال الاعجاب ديالكم ما تنساوش لايك كومونتير الحاجه اللي ما فهمتوهاش، اللي فهمتوها، وتفعلوا الجرس ان شاء الله في فيديو Everybody get your fucking hands up.